السلام عليكم. سأحضر معكم محلول شتوي بامتياز بمكونات بسيطة وسهلة التحضير. نأخذ زجاجة بها كمية من زيت الزيتون، ونضع فيها فصوص من الثوم وشرائح من الزنجبيل وقليل من أوراق النعناع. نرج الزجاجة جيدا حتى تختلط المكونات. نتركها في مكان دافئ وفي الصباح على الريق. يأخذ كل فرد من أفراد العائلة من 4 إلى 7 نقاط من هذا المحلول السحري في كأس من الماء الدافئ أو أي مشروب صحي، ثم قولوا للسعال والزكام وكل الالتهابات وتهيج الحلق وصعوبة البلع وداعا إلى غير رجعة. توجد خيارات متعددة للمحاليل بمكونات متواجدة في المطبخ. اعتنوا بالصحة فهي تاج فوق رؤوس الأصحاء، وما توفيقي إلا بالله.